اهلا بيكم في حلقة جديدة من قناة مع بعضينا. البتاعة دي غريبة قوي. اوبا، ثابتة. طب ازاي؟ شوية حبال وخشبتين، ورغم كده لما بعدلها بتقف وبقوة. تقدر تشيل العلبة مثلا. حبال اهو، خيط حرير عادي، ولما بنتنيها بتتفك وتتني معايا. اهي مفكوكة اهي، انما لما بوقفها بتثبت على الشكل ده. تعالوا بقى نشوف البعكوكة دي بتتعمل ازاي. يلا بينا نبدأ مع بعضينا. هنحتاج اي قطعتين خشب، المهم يكونوا نفس المساحة، 10 سنتي في 10 سنتي مثلا، سواء بقى مربعة او على شكل مستطيل اللي تلاقيه عندك. هنحتاج كمان لخيط قوي شوية، حرير مثلا، او خيط عادي بس نخليه على مرتين 3. هنحتاج لعود خشب طوله مثلا 16 سنتي مع قطعة خشب بالشكل ده، وهنركب العود في الخشبة، سواء نحفر له مربع او نظبط طرف الخشب ونخليه مدور بالكتر بقى، نظبطه عشان يركب هنا، وبالشنيور نعمل ثقب مناسب، وكمان ببنطة رفيعة نعمل خرم في الطرف. هنركب بقى العود اللي احنا مظبطينه، وبنفس الطريقة هنظبط الطرف التاني عشان يركب في خشبة القاعدة اللي عندنا. وهوريكم في اخر الفيديو طريقة لو ما عندناش خشب وشنيور، ما تقلقوش. كده انا جهزت العودين، الناحية دي هتركب هنا والناحية التانية هتركب في القاعدة. تمام. اول تركة بقى معانا اني عايز ارسم 4 نقط على اطراف القاعدة على بعد متساوي من الاطراف كلها، سنتي او سنتي ونص، حسب بقى القاعدة اللي هنستخدمها. وتكون كمان النقطة في القاعدة دي مقابل ليها نقطة في القاعدة التانية بالظبط. مهمة جدا الحتة دي، باستعمال بقى المسطرة او لو عندك كوستيلا اللي عندك ماشي. عملنا اول علام، وبنفس الطريقة ال4 اطراف، وبالشنيور نعمل الثقب بتاعنا، وبرضه بنفس الطريقة هنعمل ال4 ثقوب. تمام كده، ظبطنا كل الثقوب قصاد بعض. تاني تركة معانا اني عايز الاقي منتصف القاعدة بالظبط واحط علامة عشان اقدر اوسطن عليها قطعة الخشب الصغيرة اللي هيركب فيها الحبل. اركب فيها سن الشنيور الرفيع واظبطها تمام، واعرف بقى اخرم فين الثقب اللي هيركب فيه العمود بتاعي. تمام كده، حددت المكان، اخرم بقى بالشنيور في المكان اللي حددته. كده لما اركب العمود ابقى متأكد ان النقطتين دول قصاد بعض بالظبط. وبنفس الطريقة هنعمل القاعدة التانية. تمام، انا كده ظبطتها كويس، هتركب بالشكل ده. باستعمال الغيرة هلزق بقى القطع دي في بعض. كده لزقتها وبقت قوية. نجيب بقى الحبل بتاعنا وهنقص 4 قطع بالظبط نفس الطول، حوالي 25 سنتي. نيجي بقى لتركيب الحبال. ممكن تعدي الحبل وتعقده من الناحية التانية، كويس شغال. انما الافضل انك بتخلي الحبل يدوب ظاهر من الطرف، وباستعمال السوبر جلو او الامير تحط نقطة وتزنق على الحبل بخلة سنان، تقص الزيادة هتبقى حديدة. وبنفس الطريقة هعمل باقي الثقوب بتاعتنا. تمام كده، عملنا القاعدة اللي تحت. عايزين بقى نوصل الحبال بالقاعدة التانية على العدلة السليمة. نوصل الحبل ده في الثقب المقابل ليه، والحبل ده في مكانه بمنتهى الدقة. مهم جدا ان ال4 حبال يكونوا نفس الطول، فانت بتعدي الحبل من الثقب وبرضه تركب فيه خلة سنان مع نقطة امير. كده ركبنا ال4 حبال وبقوا كلهم نفس الطول. بعد كده بقى نوصل الحبل بين النقطة دي والنقطة دي. هنركب في اول قطعة عندنا برضه بالخلة والامير، وبعدين نعديه من النقطة التانية ونشد كويس ونحط الخلة والامير. ثواني بس ينشف. تمام، مظبوطة. نشيل بقى الزيادات اللي عندنا من خلة السنان والحبل الزيادة. ممتاز، بقدر احط فوقيها اي حاجة. غريبة قوي فكرة البعكوكة دي، انا شفتها على النت بس ما لقيتش ابدا طريقة ازاي بتتعمل. قعدت بقى اجرب لحد ما عرفت ازاي اعملها، قلت اشاركها معاكم. ايه رأيكم؟ ده كده النموذج اللي عملناه، قوي فعلا.
طب الناس بقى اللي عجبتهم الفكرة بس مفيش خشب وسنيور، عملت بقى واحدة باستعمال الكرتون، نصيبيان أو كرتون عادي مع خيط وسلك رشاقة. السلك والخيط مدفونين جوه الكرتون لأني عامله طبقتين. بعد ما لزقت السلك المتني والخيط لزقت طبقة كرتون تانية تداري الليلة دي كلها. المهم لما تتني القطعتين دول يكونوا نفس الشكل والطول. كمان عملت واحدة أكبر وأقوى، خشب كونتر بقى، وربطت الخيط في مسامير بحلقة أقوى من اللي عملناها وتشيل أوزان أكبر. معرفش إيه فايدتها البعكوكة دي، إنما شكلها عجيب وكل اللي شافها بقى مستغرب لأنها بتتفك وتبقى مش ماسكة في بعض، لكن لما بنوقفها بتبقى زي ما تكون ضد الجاذبية. مهم إحنا متعودين ما نطلبش منكم الاشتراك في القناة إلا لو الفيديو عجبكم، وكالعادة مش هوصيكم على اللايك والشير، وإن شاء الله نتقابل على خير. سلام عليكم.